يا سلام على هالطاولة المحترمة، يا سلام على هالطاولة. لك لك الدخنة عم تطلع منها للفوفية. يا ولدي اقتلوني انا قتل يا ماما. انا العمل انتي اكولي السنة عملت هيك هالعملة تبعيتي انا.